تفضلي يا بنتي كلي، يا بنتي تفضلي كلي. خالتي ببوس ايدك، ببوس ايدك تساعديني. بشو بقدر ساعدك؟ بدي اياك توصلي خبر لحدا من معارفي اني انا هون. ما بقدر يا بنتي، ما بقدر. بدك اياهم يشنقوني؟ والله ما بقدر اعمل هالشي. والله انا مظلومة، وبدهم ياخذوا الولد اللي ببطني، بدهم ياخذوا ابني مني. الله يخلي لك اولادك يا خالتي، الله يخلي لك اولادك تساعديني. ما بحسن لك بنتي، ما بحسن، وما رح اقول له انك حكيتي معي بهالموضوع، بعدين بيزيدوا بعذابك. بوس ايدك يا خالتي ام صفوان، بوس ايدك. انضبي يا بنتي، مو ناقصنا مشاكل. خلص شو هالحكي هذا اللي عم تحكيه؟ مو ناقصنا مشاكل. شو بدي أعمل؟ شو بدي ساوي؟ هربت من سجن لسجن ألعن وأدق رقبة، هذا غير زمرد اللي ما بعرف شو صاير فيها. أنا آسفة حبيبي. على شو؟ لأني كنت شاكة فيك. ما بلومك، أنا عارف إنه إزاي بقولي وصلك الخبرية البشعة، لأن منه واثق فيني بعد. آخ، قديش ظلمتك يا زيبق، وقديش كنت شهم ونشم معي، وأنا ما كافيتك غير بالعاطل. يا ريت ترجع الدنيا لورا، يا ريت. بس شو عاد ينفع الندم؟ شو عاد ينفع؟ شو يا خاتون؟ عم تاكلي وتشربي منيح؟ طبعا مش كرمالك، كرمال ابن الغالي كريم. رح سميه كريم اللي كنت انت السبب بقتله. يكون بعلمك أنا أكتر وحدة بالدنيا حبته لكريم، وأنا أكتر وحدة بالدنيا دافعت عنه قدام كل الخلايق، وتركت دنيتي وأهلي كرماله، وآخر شي طلع خاين وواطي. عم تغلطي، كريم بطل، والزيبق اللي قتله كمان رح أخلص منه. وأنا أكتر حدا ظلمته بالدنيا الزيبق، كله بسبب مين؟ بسبب البطل الخاين أخوكي. خرسي وليه؟ هلا عم بحن قلبك على الزيبق؟ لك عيب الشوم عليكي، انت والزيبق رح تكون نهايتكم على ايدي. يا ترى شو عم يصير فيكي يا خاتون هلا؟ لك معقول انتي مسجونة وانا قاعد؟ ورب العزة الروح بترخص لك وما راح اتركك لو على دمي. شبنا عمي تحسين؟ شبنا وين صافي؟ ما بشوفها غير شارد وصافي. شو صاير لك؟ احكي لي. ما في شي عمي زهير، ما في شي، شغلة ناكتة وعرضية. لك شلون ما في شي؟ شلون؟ احكي لي، أنا أخوك زهير. والله على راسي يا زهير. هلا أنت مو وقته هذا الحكي، مالك شايف الدنيا قايمة قاعدة؟ مثل ما بدك. السلام عليكم يا رجال. السلام. ايه ابو الوفا؟ السلام عليكم. السلام. اهلين يا ابو الوفا. الله حي ابو الوفا. ايه خليل. ايه خالي، شلونك حبيبي؟ يا ابو الوفا. خير اخي، قل لي شو في؟ شو القصة ابو الوفا؟ طلعوني برات الحارة. شو؟ يا باطل. وشو السبب ابو الوفا؟ شو السبب؟ ما فهمت. العناصر رح ينتشروا بالسوق، واي واحد بيحاول يقرب على المشنقه رح ينطخ. بكره بعد صلاة الظهر رح يتنفذ حكم الاعدام. مو من مصلحة اي حدا يصير شوشرة بالحارة، لانه الحاكمية مقفعة معها منكم كثير، وأعذر من أنذر. يا رجال حدا يفهمني وين راحت؟ وين اختفت المخلوقة؟ معقول يكون ماسكها الفرنساوي مثل مستورة خاتون؟ كلام تحسين في روح والله. يا زيبق، لو ماسكها الفرنساوي ما كانت أخذت الأولاد لبيت أم جبري. هي رايحة لمطرح وقصدته. في إلنا بالقصة. شو هالمشاكل هي؟ مشاكل مشاكل فوق راسنا. القصص كلها مربوطة ببعضها، وما رح كن ولا رح اهدى لنفهم ونصلح كل شيء. شو بك ليه عم تصرخي هيك؟ طلعوني من هون، طلعوني، اتركوني روح. ولك وين بدي خليك تروحي قبل ما تولدي؟ لوين؟ بقتل حالي، بقتل حالي وبقتل الولد اللي ببطني. ولك انت ما رح يمشي الحال الا ما قربتك جوا بالاوضه واخلص منك. لا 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 تربطيني، بس انا بالي عن زمرد، والله بالي عن زمرد، خايفة يعملوا لها شيء. ما تخافي، ما حيعملوا لها شيء ولا حيصير لها شيء. وبركي عدموها بدالي، بركي هيك صار. ولك اسكتي اسكتي اسكتي. بس شلون يعني اتخذ قرار الاعدام؟ شلون؟ والله غريبة. الله العليم الله العليم، غياب زمرد له ايد بهالقصة. ايوه. شو قصدك؟ عم بيقولوا بالحارة انهم شافوها طالعة مع رجال غريب، وهذا الرجال يمكن متنفذ وايده طايلة كثير بالحكم دارية. يو ضايق هو الله احد على هالحكي، معقول؟ يا ترى وين راحت زمرد؟ أنا لازم أعرف كل شيء، لازم أعرف كل شيء، لازم. بدي أعترف لك إني غلطت بحقك لأن خبيت عليك، بس هيك شفت بعينيك وسمعت بنفسك، هيدي هي الحقيقة. أنا اللي بدي أعتذر منك لأني شكيت فيك. خلص خلص ما تكملي، انت شو ما عملتي ما بتزعليني. بتعرفي ليش؟ ليش؟ لأني بحبك من نص قلبي، بحبك. خلص تقبريني، خلص ما عاد بدي اشوف دموعك، دموعك غاليين علي كتير. خلص كتب كتابك يوم الخميس، هذا حظك ونصيبك من هالدنيا. بتلتفتي لبيتك ولجوزك وبس، بتنسي. حاج تبكي لك بنتي، والله قطعتي لي قلبي. خالتي والله والله ما لي غيرك بكل هاي الدنيا لحتى ينفذني من اللي أنا فيه. الله يوفقك، ساعديني أخلص من القصة. وشو بدك بتاخدي، شو بتطلبي بتأمري، مشان الله. شو هالحكي لك بنتي؟ حتى لو كنت بدي ساعدك هلا بطل. لا خالتي والله مو قصدي شي، بس انتي بتعرفي الغريب بيتعلق بقشة. ماشي الحال، عيني خير يا أمي. يلا كلي هلا أمي، كلي. شو هي عيني خير؟ هلا يا بنتي كلي، الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي مشاني أنا.